في فيديو النهاردة هنعمل شنطة جميلة بتصميم سهل وبسيط. هشتغل بخيط السلسلة. هنحتاج حوالي 400 جرام. الخيط ده سمكه 3 ملي، وهنشتغل بإبرة 5 ملي. نعمل عقدة البداية و50 سلسلة. ونعمل سلسلة واحدة لارتفاع السطر الأول. في السلسلة التانية نشتغل نص عمود. في السلسلة اللي بعدها نعمل سحب، ونكرر الوحدة دي نص عمود وسحب. لحد ما نكمل 50 غرزة. آخر غرزة في السطر هتكون سحب. وعشان نبدأ السطر الجديد نعمل سلسلة واحدة بس، ونشتغل نص عمود في أول غرزة في الحلقتين، وبعدين سحب ونكرر. يعني فوق غرزة السحب نص عمود، وفوق غرزة النص عمود سحب. وينتهي السطر بغرزة سحب. سلسلة واحدة لبداية السطر، وأكمل بنفس الطريقة. اشتغلت 27 سطر. كان ارتفاعهم 18 سنتي. السطر اللي هشتغله دلوقتي هو السطر 28. أعمل أول 20 غرزة في السطر، نص عمود وسحب بنفس الطريقة. اشتغلت 20 غرزة. آخر غرزة كانت سحب. بدل ما أعمل نص عمود هنا هفوت وحدة كاملة، يعني هنتخطى غرزتين ونعمل نص عمود في التالتة. واشتغل 3 وحدات، يعني 6 غرز. وبعد كده أفوت غرزتين وأعمل نص عمود في التالتة، وأكمل باقي السطر.
وينتهي السطر بغرزة سحب. كده عدد الغرز في السطر 46 لأننا نقصنا 4. نبدأ السطر 29 ونشتغل أول 19 غرزة بس. آخر غرزة كانت نص عمود. نفوت غرزتين ونعمل سحب في التالتة. وبعدين نص عمود وسحب ونص عمود. يعني 4 غرز بس. أفوت غرزتين وأعمل سحب في التالتة. ونكمل لآخر السطر. كده عدد الغرز في السطر 42. سلسلة ونبدأ السطر 30 ونشتغل 18 غرزة. آخر غرزة كانت سحب. أفوت غرزتين وأعمل نص عمود في التالتة. وبعدين سحب. وبعدين أفوت غرزتين وأعمل نص عمود في التالتة. وأكمل السطر. كده عدد الغرز في السطر 38. سلسلة وابدأ السطر 31 واشتغل 17 غرزة. آخر غرزة كانت نص عمود. المفروض أتخطى 4 غرز المرة دي. بس عشان ما يكونش فيه فراغ بفوت غرزتين وادخل بالإبرة في التالتة واسحب خيط. وبعدين أفوت واحدة وادخل في اللي بعدها واسحب خيط. واطلع من الحلقات كلها. بكده احنا نقصنا 4 غرز. واكمل السطر.
بعد السطر ده بقطع الخيط، بس بعمل حساب الخياطة. على الجهة التانية بنشبك الخيط ونكرر السطور 28 و29 و30 و31. وعلى المقلوب هنبدأ الخياطة. بنخيط بالظبط غرزة مع غرزة. وعشان نعمل اليد نفوت جزء من الخيط ونعمل عقدة بداية و5 سلسلة. نعمل سحب في أول سلسلة ونكمل بغرزة سحب في الحلقة الخلفية. اشتغلتها بطول 23 سنتي.